الرفيقات والرفاق، إخوتي وأخواتي الأعزاء، من هون بحيفا، من درب إيميل توما، من الوادي الوفي لحجارته، من الكرمل الأبي الشامخ، جينا نقول ونأكد نعتز بالطائفة العربية الدرزية، نعتز بعروبتها وبانتمائها لشعبنا العربي الفلسطيني، الشعب المناضل من أجل قلع الاحتلال وتحقيق السلام العادل والشامل. أنا ابنكم، ابن هالشعب المعطاء، ابن الشبيبة الشيوعية ولجنة المبادرة العربية الدرزية. بعتز بدعمكم وبوقفتكم، بعتز بالقيم الوطنية اللي تربيت عليها. بعتز أعلن من هون عن إصراري للانضمام لقافلة الرافضين الأبطال مهما كان الثمن، وليذهب الاحتلال وجيشه للجحيم. احنا بنعرف إسرائيل بتأمنش لشبابنا، واحنا بنعتز بهالاشي. احنا ما بنرفع سلاح بوجه أبناء شعبنا وأهلنا. احنا على الدرب بنواصل مشوار لا بلش امبارح ولا أوله. هالمشوار بلش بقيادة حزبنا الشيوعي اللي بادر لإقامة لجنة المبادرة العربية الدرزية اللي قادته بتقود هالنضال، واحنا مكملين على درب سميح القاسم، إيميل حبيبي، توفيق زياد، محمد دباغ، مئير بيلنر، ونايف سليم، والشيخ نمر نمر، درب الشيخ فرهود فرهود، والشيخ المجاهدين سلطان باشا الأطرش. واحنا بنعرف احنا مش لوحدنا، احنا بنعرف وبنعتز انه اعداد الشباب الفلسطينيين الدروز اللي برفضوا الخدمة العسكرية بتزايد وراح يظل يتزايد اليوم ورا يوم. وبنحترم طريق كل شخص بالرفض، نحترم القرار اللي بيواجه السلطة علنا واللي بيواجه بصمت، وهم الأغلبية، وإلهم لكل مين قال لا كل التحية وكل التقدير. بس هون مهم نأكد كمان شغلة، احنا لما بنقرر نواجه ونعلن على الملأ عن الرفض ما بيكون إلنا أي هدف شخصي، لا بدنا نزاود على حدا ولا بدنا نكون نجوم ولا بنستنى شكر ولا دعم مالي أو غيره. موقفنا هذا أغلى من أي ثمن وهدف، وهدفه الوحيد أن نشجع شبابنا ونقول لهم خافوش تقولوا لا، مش راح تموتوا إذا بتقولوا لا، بالعكس. أصلا شو جاب لنا قانون التجنيد غير المقابر العسكرية؟ خذوها واعطونا حريتنا، خذوها واعطونا حقوقنا، خذوها واعرفوا انه كل مؤامراتكم ما راح تمر. بنقول لشباب شعبنا كلهم، احنا شعب واحد مش طوائف، وتخليهمش يضحكوا علينا ويفرقونا عشان الجيش. الجيش ما بيستاهل، وتساهل ما بيستاهل. الرفيقات والرفاق، انا راح افوت على السجن، راح نفترق. السجن مش السجن، السجن راح نفترق، اما بس بالسجن. راح نضل مع بعض بالفكر والقيم اللي بتجمعنا واللي كل سجون الدنيا ما راح تفرقها. وعلينا دايما وبكل لحظة نفكر كيف ممكن نطور هالنضال ونحافظ على وحدته. وحدة وطنية، شوكي بحلق الفاشية.